اكو تهديد يضرب الكحاب والشواديد، قلبي خرا وما عاد يفيد، يلعن يوم الفروخ ويا التلاميذ. okay، يعني المايك صادر على طيازة ادلب طق شلح، ما بيهم السبعة والعباس. على كساس بنات ادلب، يلا يا ولد الشرموطة صعدوا بنات ادلب. اليوم راح اضرب بنات ادلب بعير سفاح، اتبع بكل سماعاتكم القفل مدري السلاح، نياكم معاكم ولعن ابوكم لباب كفاح. اليوم ادفع بكل سماعاتكم التفاح، العن ابوكم لابو المراح. اليوم العن ابوكم لابو جناح، اليوم العن ابوكم لابو الصلقاح. ولد القحبة الصعدوا يا بنات ادلب، من عيرنا ماكو رحمة. اضربكم بعير ولعن ابوكم لابو الجروة، اضربكم بعير ولعن ابوكم لابو الدكمة. والله يلا ولد القحبة، هاي الضربة الرابعة على روس بنات ادلب. اشوف السبع بيكم يصعد ويرد عير بكل سمه ينفرح. اليوم بنات ادلب على جسر دير الزور راح اصلبهم. يلا حيوانات شلون تندقون بالصباع ولد القحبة وتشملون عير بكل سماعاتكم. يلا دي ابو عمر الديري كان هنا.